شمة العرس في غينيا. واي بر بسم الله. هيا قاعدين نقربوا من ال gate هاي. قلت لك انا في السي ولا؟ قاعدين نقربوا. By the way، محليها مرته، ها حما محليها، ما مش معناتها بدن physiquement يعني، فهمت؟ نقصد محليها spontanée، يعني على طبيعتها، ماهيش جبريه، فهمت؟ ربي يبقى عليكم الستر خويا واحلى عرس. من ال gate، شنو احساسك؟ شهلوله، voilà، كيما قال فونزي شهلوله. يقول لي شنو تو مازال؟ ليه؟ باش في التابلو باش تعرفها انت، امشي في ال tableau. By the way، هذه لازمها تكون اسعد امراة في العالم، ها راجلها تقول له السلام يقول لك هاي نسافر الزبي وانت برا نيك الحالة. يعني وصلنا. سكنة في الجبل يا حبوب. أسوأ هبوط في حياتي ذي، قد ما خذيت طيارات. كبسوا العبيد. مزين ياسر. خلينا نقدموا، مازال ما بداش الحلقه. Let's go my friend. هاي برا هاي. فاليزا. هذا باين ال parking الساعة من هنا من الروقارة. شفت كي ترى الروقارة ذيا، شفت كي يخطفوك نقولوا تبدا تعيش في اي بلاد يخطفوك وتحل ويرميوك في بلاصة، تحل عينيك اول ما ترى الروقارة ذي. الروقارة ذي نفس الشكل ذي موجود كان في تونس، وذي المدورة ذي كي كعبة الواحد واثنين القاضي هذيا وهذه موجودين كان في تونس في العالم الكل. كذا كان انت حليت عينيك واول ما ريت هذيا وذي اعرف روحك راك في تونس. وانا وليت فاليزي زاد كاو valise و sac à dos. يلا عندكم vlog قوي ذي. مطار تونس قرطاج. هاي حاضرة شهر العسل حاضرة. تو ذي سؤال تسأل فيه حاضر شهر العسل؟ يا انت حاضر. حاضر. يلا. غيري ما كاين والله الف صداق ولا زلة ولا لا ما شاء الله. قل لي شنو احسن. فازة يا باركر. OK مرام مريق، ما نعرفش انا مرام مرة. ما جربتش قبل في شهر العسل، donc وقت كي نجرب تو نعرف. احساسك وانت مسافرة ومش عارفة وين، مش عارفة وين ماشية، مش عارفة معاناة compagnie وين تعمل check-in. انا توا ضايعة نمشي وراكم برا ما نعرفش. Surprise، عامل لها surprise، مسافرين مش مرأة تونسية هذه ملاحظة الساعة كي تراها ما تحسش اللي هي معرسة bro، خاطر فما نساء توانسة أول ما تسمع بروحها اللي هي propose عليها العرس، أول حاجة تمشي تعمل زكمها، تمشي تشري كتربوشة البلاستيك، تعمل فيها نقب، تخرج كعبات شعر وتعمل بالماش. أي مرأة تونسية باش تعرس وقبل ما تعرس ولا باش تعرس تعمل الماش في شعرها. علاش الماش يا bro يعملوا فيه نيكم ولا فهمت؟ تقول ماخو نيمار أنا ولا كيفاه كوتينيو، ما نعرفش علاش بالضبط الولاد. هذه النقطة ذي ما فهمتهاش. هذه كي تراها ما شاء الله عليها ما تحلبش اللي هي معرسة وحاجة باهية راه والله. سكين العرس par défaut تحسوا الماش والله. عارفة وين ماشية، مش عارفة destination. أنا محضر كل شيء، هي ماشية باش تبان عروسة. يقول لك ماهيش حاجة باهية باش تبان عروسة، المفروض بالسترة ما يتبان لي ليانا ولا عائلتي يزي، لازم تبان العالم الكل عروسة. حتى check-in مش تعملوا باش نعملوا انا ما تشوفش ال boarding pass. نشوف التابلو مانيش عارفه انا compagnie انا هكا فما حسب رايك فماش قبل في تونس، حسب رايك فما تركيا، اماراتيه، Tunisair، Transavia، Nouvelair. فما لوفتانزا، فما امارات، فما Air France. انت توك ما قلتليش c'est que هذاك sur escale هكا ولا؟ باز عندنا escale، احنا عندنا ديما رحله طويلة، عندنا باش نبعدوا long courrier. Long long نطلع كينيا. Long long. اسمع انا راني شو ما نحبش نعطيها حتى ال indice خاطر نعرفها ذكية، نعطيها ربع indice تعرف ال destination directe، donc خليتها تسافر من غير حتى indice. لي اما شو نوعدك les indices انت تو باش تعرف، خاطر تو باش تعرف. بالله شوفوا مطار تونس كرتاج الزبي تقول كوري متاع بقر، بجا ربي شوفوا كل مطار الحالة اللي فيه عباد واقفة، عباد ماشية جاي صغير، الساعة باين صغير، يدي برجولية grave. شو مخيبوا المطار الزب. الحمد لله تو لا سافرت انا ونيكم والله لا سافرت. ان شاء الله اول سفرة في حياتي ما تجيش في المطار المنيك هذا. شكون compagnie تمشي وتعرف. تقول الزبي محطة متاع كار والله يا ريان. البار الاولانية. اماراتيه. Yes كيف فرحت. لا ما قلتلكش طلع انا تو. طلعش تو، طلعش تو. كي نبداو ال escale في دبي طلع. ولا تقول في المنصف بيه، نحكي بالرسمي الاولاد عبارة في المنصف بيه. OK متفاهمين. صباح الخير، صباح الخير. صور في روحك كاميرا بيه. مدام تعمل مزية ما تقولش على ال destination بالله، خاطر اللي معايا ما تعرفش. ميرسي. هيا كملنا، عملنا ال check-in، ça y est، تعدينا الديوانه، ركحنا الامور الكل. حاسيلو ال boarding خذيت حبوب، خذيت كان حبوب اسمها حبيبه، شنو اسمها مرته؟ الولاد شنو اسمها مرته؟ ومونتاج simple على الاخر، يعني مش حاجات واو. ساعة أول حاجة مرته normalement ما يصورهاش في الفلوجات، هو حر bro. أنا زادا ما نصورش مرتي، باش نصور نجمش. هما هو عامل programme وكيكا من المان bro. حبيبة اسمها دبي. الثانية. باهي، حبيبة مرت برينجا في وا ماكسيم ماهر بال new look. ماهوش ال new look bro، هذا ال look ال base متاعي. new look هو كي نعمل لحية. الله غالب bro، ماذا بيا باللحية، ما الله غالب نخدم هكا هو grandi. ماكسيم تو سنين نعملوا تريحات coop هكا ونعملوا carrière باهية ان شاء الله. عندي هنا في stream. هذيك surprise تعرفها كي نجيو طالعين طيارة في دبي. يلا فطور الصباح توا في ال lounge نتاع مطار تونس قرطاج. هذا skin تاعي par défaut كيما قال لك وجيه، يعرف بالقدا الامور. هذا الفيديو الثاني ما صورهاش déjà، نبروا عليه ما لا يمكن مرة ولا هو دورها في مخه وندم. Let's go my friends. هاي هاني في ال lounge. الحقيقة ما خديتش حاجة كبيرة، ال lounge نتاع تونس متواضع للأمان. طرف جبن، طرف طاجين، كعبتين فقوس من الفضايح. ان شاء الله bro يعملنا فيفا باهية. bro انا جربت البيتا، باللي اهون من 25، فيها برشا، فيها مشاكل بالطبيعة وفيها حاجات باهيين، اما باللي ما نعرفش bro، ما نعرفش، مانيش ما عادش فقدت الامل في فيفا والله. كي يجيني درا شكون يهبط لي واحد منزل من السماء يقول لي راهي عالميه، ما نصدقش. نعرف تتبدل خاطر. طاجين، شوية cheese، ما فماش حاجة كبيرة. سامحني على spam، كنت نجم نشوف انستغرام parcours. لحظة لحظة بركة، انستغرام parcours، لحظة. عسلامة parcours، وين خويا؟ ça va؟ بالله سامحني كان تعمل زي عندي زوج صحابي عملوا concept جديد sur يوتيوب ومازالوا كي هبطوا épisode ثانية تحكي على ST contre club، تعمل مزية اعمل عليها طلة كما قلقكش رياكتي عليها وعايشك، وسامحني على القلق خاطر خدمة مزيانة ونحسها باش يعجب العباد. d'accord حبيبي، هذايا في ال programme ان شاء الله. هذايا ممكن في stream غدوة، توا الحقيقة وقت مأخر وماناش مبيكين برشا عباد في stream، donc ان شاء الله هذا نخليوها الغدوة par exemple. واضح؟ كان حليت غدوة في النهار نتفرج فيها. المهم انت اجاني وذكرني، راني عندي نسيان يا بارك. شنو هذيك؟ هكا sinon نستناو شوية، مازالت الطيارة سويعة ونص هكاكا ويحل ال boarding ونقصدوا ربي إلى ال stop. هما تو وين الاولاد؟ وين مبنكين؟ هم فسروا لي، انا راني ما نفهمش في المطارات وما نفهمش في السفر. العباد اللي سافرت والعباد اللي تعرف واللي حتى تترمها في طيارات، فسروا لي هما تو وين؟ كيما نقولوا نحن في مقصورة، كيف في بلاصة كيما ال restaurant؟ OK، حاجة في وسط المطار هذه هكاكا ما الاولى اللي هي دبي. الأحذية ذات الكعب العالي عند استخدام زلاجة الإخلاء. ماشيين لدبي، واضح. احلى ناس دبي جمله، احلى زولا ولا زويا ولا شو اسمها. نشكركم على انتباهكم. إذا احتجتم إلى مراجعة أي من إرشادات السلامة تفرجك الخاتم متاع العرس ما شاء الله. عليكم سوى الرجوع إلى بطاقة السلامة الإقلاع إلى دبي. جيب Thank you. كيس jus وكيس ماء. الفطور جاي. شو اللي بجنبه وانت تقول متوفي؟ فرجوا اللي بجنبه الاولاد، عالم في عالم اخر. الزب يحلم بروحه فكرون بالعجالي ولا ما نعرفش كيفاه. طبيبه مرته، OK واضح. هذا الفطور، انا خذيت chicken برياني meat باللحم وبيبي. في كوكب ناميك يا عم. ها يا بيبي ورينا. يا عم فك الماء الاخضر هذاك عرفته، فك النهر الاخضر. هاي. أوه. رز بالفاكهه. على شني طلعوا؟ Impossible، Tunisair هذايا زعما Tunisair يجيبوا رز بالفاكهه. مازال الخير عند ربي سبحان. مرته دكتورة في القانون. OK. مغري شاهية بال fruits secs والكل. شو معناتها دكتورة في القانون؟ ما فهمتش. فما مرض جديد اسمه القانون. شنو عنا؟ الإماراتية هذه. شنو هما هذوك؟ salade بي. ما نحبهاش في اللوبيا هذيك. فيها شوية كينوا. عدس. عدس. هذه ما ناكلهاش. طماطم. الاخرى dessert شنو شو ذاك؟ profiterole. شوكولاتة. بالشوكولا. شوكولا ما نعرفش شنو. قديش ال vol هذيا تو تكلفت؟ واه تريزيغول يا بنين، وينك حبيبي يا غول؟ الصحة باهية. بالليل العباد اللي طلعوا لبرا، اللي مشاو لدبي على الاماراتية هذه، قديش يتكلف ال vol هكا هذيا؟ هما تو شنيا معناتها كيما نقولوا نحن قاسين حاجة غالية ولا ماشي المصيد؟ من بعد المصيد في stream تو من بعد بالك شي نركش نصطاد صاحبي. اما ليه شخت عليها ال game على الاخر يا تريزيغول، فيها برشا تكتيك. هاي كلام ريكشا مزيانة برشا من فوق. ها تفرج كيف هاي. وصلنا الى دبي. هذه دبي من فوق عادية، عبارة شارع الحبيب بورقيب. مانيش قاعد نرى فيها واو يعني. انا احشي فيه الولاد خاطرني ما سافرتش ما ندريش. 1800 دينار، 1,800,000 ماشي وجاي. واضح. زبور هذا ماشي وجاي. aller بركة، aller-retour، aller à partir من 1700 قالك. ما لا على الاماراتية 1700، مش على التونسية، راه مش على التونسير. zone 4000 دينار ماشي وجاي. الواحد ب4 ملايين ماشي وجاي للامارات. وعليه الزب ملا 4 ملايين ياسر صاحبي غالي. هاي وصلنا الى مطار دبي. تحب نجي عندك حق روا صاحبي سامحني. هذا l'écran انا نعرف وين ال destination. تو بالرسمي جاو المطار، قبيلة ما كانوش في مطار، كانوا في خرابه قبيلة. والله سجل يا تاريخ او الزبوره في live اليوم. والله بالرسمي الولاد. ما تعرفش وين destination انت؟ شنو احساسك توا قدامك l'écran هكاكا وماكش عارفه وين ماشي؟ اجي اقرب l'écran ترى. فرج l'écran الولاد، لا تتاخروا عن بوابه المغادرة. ما نعرفش تقريبا. نعطيك indice. نعطيك indice. هي بلاد اول مرة نزورها انا وانت. معناها انا عمري ما مشيت لها. حتى انت. انا عمري ما مشيت لها. لحظة، اول مرة نزوروها انا وانت، يعني هو ديما يمشي يسافر هو يا الحلوفه. يا حلوف تسافر قبل الزواج يا انا اياك حلبت لك. وانت عمرك ما مشيت لها زاد. هذا déjà indice خويا. خاطر علاش نقول هكايا؟ خاطر هي زاد راهي عامله 35 بلاد. OK. زايره دول وحدها يعني وحدها. ما نعرفش باش نقول لك Asie، باش نقول لك في l'Europe، باش نقول لك في l'Afrique. Asie هي l'escale في دبي ضيع الحكاية، ما تعرفش عليها تو تنجم تكون اسيا افريقيا ما نعرفش. ما ظهرليش في l'Asie. هاي بديت بال par élimination بديت تمشي تو. شنو قالت لك impossible في l'Asie. عندك تابلو قدامك، اعطيني كي حاجة شاكه فيها. اقرا ال destination. Good night رحموش. الاماراتي خاطر احنا escale في دبي. انا امشي اغزر كان الاماراتي. نشوف النوس مرحبا بيك خويا. تحسه حاشم من مرته، حاشم هاي مازال ما برو ما هو بطبيعته ما مازال مش مصدق روحه اللي هو عرس، فما هكا. مثال اعطيني اسم اي طيش لي اي اسم. طال كلفت برشا جوزيف oui. عرفت فما زنزبار، زعما زنزبار، فما زنزبار، سنغافور، قلنا ليه في l'Asie، فما سيشيل. شنو اخر؟ فما ميامي مشيت لها انا. ميامي مشيت لها انت صحيح. كولومبيا. نكتفي بهذا القدر. انا راني نخاف منها. نعرفها نعطيها ربع indice طلع ال destination، وانا ما نحبهاش نطلعها الا ما نبداو داخلين لل gate واحنا ماشيين. يلا نستناو. شنو برنامجنا نحن؟ نعملوا دوره في هاي من هنا نمشي. واي. نعملوا دوره في ال airport، دوره صغيرة في ال free shop، هي عندها شوية قضيات ونمشيو نرتاحوا في ال lounge بعديك. ان شاء الله. انا par contre lounge دبي عمري ما دخلت، اول مرة lounge دبي. بالحق؟ والله دخلت الدوحة وكل، مش متعود ناخذ. اعطينا فكرة على ال lounge الخيالي متاع دبي، اعطينا فكرة على الريق جمله. الاماراتية ونعمل escale في دبي. صح بصديق. الاماراتية الحقيقة confort luxe اما غاليه، donc ما تكونش ديما الخيار الاولاني ليا انا، اما توا نحن voyage 5 stars كل شيء. فما دليل. الحقيقة اخترنا كل شيء معناها مرتاح، احسن ما فما، ما خممناش في الفلوس. هي ما عندها حتى فكرة على ال trip الكل، راه حتى شيء ما عندها فكره، لا على فوق لا destination لا حتى شيء. ما نعرفش انا est-ce que فما دولة واحده، دولتين، voyage كله. انا تعرفني نمشي لدوله انا. ما نعرف، ما نعرفش. انا تعرفني نمشي لدولة كهو. هيك علاش انا نخمم في destination تكون بحذاها، شنو الحاجات اللي احنا باش نعملوا، باش نبداو في بالهم المتابعين، انت توا باش تطلع destination الاولى، كي نبداو في ال destination الاولى تبدا تطلع في ال destination الثانيه، النجم الثانية طلع الثالث، نجم الثالث طلع الرابع، نجم الرابع طلع الخامس. تحمست؟ اي بالطبع. تحمست؟ اكيد. والله ما احلاها مرته cute، ربي يفضلهم لبعضهم. بالطبيعة passage obligatoire، لازم نعملوا شوية فشفيش. باهية هذه ها؟ قوية. فشفش عادي، خذ هي راحتك. قوية قوية برشا، فيها الياسمين الحباش. البرة نجم تفشفش عادي. هذيك باش هذيك. ما نعرفش، فيها العود. عاشوا سافيولا، فضلك ما عندك. هذه. هذه اسمها sans merci، قال معناها ما غير مزية معناها. شو من غير مزية؟ شبيها هكا؟ sans merci. هكاك بطبيعتها ولا هما لا. نحينا؟ هما تنحاو. مش متفشفش؟ لا، هي تكسرت برا. اه خاطر في باليش يعملوا هكا في دبي. هذيك شنو هي اسمها هذيك؟ بالمسك هذه. L'enfant شنو هي؟ L'enfant terrible. L'enfant terrible. هذا كارفو، لحظة وين. شو اسمها؟ كارفو. اه حتى لنا زاد ثم، OK في تونس تفشفش اما يبدا يقهر لك. كارفور اسمها الاخت. بنينا. بنينة اما خسرتها شو مكسرة، كيف. عاملينها بالعاني من الحكاية مكسرة هذيك ولا عاملينها بالعاني، انا مخهم نعرفه ولا التفكير هذا نعرفه. يعملوها مكسرينهم بالعاني باش ما تفشش منهم. كسرها مش العباد ما تفشفش. لا ما فشفش منها ولا معبي، يخدموا مليح، بيعوا ظاهرين بيعوا مليح، احنا بلاش نفشفش. يا طيش يديه بدا يتسرح، بدا يتسرح، مادام طيش يديه بدا يتسرح. تحب ناخذك برفان؟ تندر بالغادي. برا ساس ندور وحدي في ال free shop، تو معايا. برجولي شاهيني في العرس دالي، والله نخمو فيه كان هكا الولاد تواد يعمل subathon يسميه الزواج. ايه انا ال subathon نتاعي à part فدليك، نحكي à part فدليك، ال subathon نتاعي باش يجي باش يكون تاع العرس، باش نضحي على الاخر بدنيا ونفسيا واللي تحب انت. ال subathon الجاي لازم يكون هذاك نتاع الزواج، نتاع العرس ال subathon الجاي ما فيهاش. وليت ندخل في des rayons عمري ما دخلت لهم. ليه كنت ندخل هنا عاد نجيب لك كادويت، قول عاد لأن كنت ندخل نجيب لك كادويت. اي كنت. قول ها. مش مخلي لا برفان. ايه. لا سوانات. ايه. لا ماسك نتاع وجه. ايه مدلك، اي destination نجيب لك كادويت هكا ولا ايه. و souvenir من كل بلاد. ايه هذا شنو بربري؟ يشبيني ما عنديش كون يجيب لي انا سوانات وكادوات وفازات، ما نستحقش انا كادوات هذه بنينه برشا. فاش خذ راحتك. انت تجيب يا باركر، I know مرام، I know نفرق فيهم. عادي راه. جابوا لي كاسكروت من باردو اكثر حاجة. بنينه. خوك ما يجيبلكش تي شيهاب خويا توصية على كاسكروت يبدا يتصومم عليك بالله. هاي باش ندخلوا لل lounge، فما choix entre زوز، خاطر عندي accès برشا لاونجوات، اما قعدنا نختاروا بين يا مرحبا هذا. فهمت؟ مرحبا هذا شبيب. Sinon فما اهلا، قلنا نمشيو نعملوا طلع على اهلا باش نعرفوا انه خير يا نقعدوا في اهلا نرجعوا مرحبا. نشوف هيا. الميكرو نتاعو وين؟ وش بيه مش ظاهر الميكرو؟ اهلا ولا مرحبا تو. جربوا اهلا. انا حسبت، انا ما جربتهمش، انا حسب التصاور اهلا خير، فهمت؟ نمشيو نعملوا طلع على اهلا sinon نرجعوا مرحبا. الحقيقة وصلنا لغاديك اهلا لا وش طلع فاشل على الاخر. مرحبا طلع خير. مرحبا خير الحقيقة من برا déjà ظاهر مرحبا خير. هو كنت انا نعرف ال lounge اذا كان بالصف معناها هو. صالة المدخنين، المدخنين عندهم بلاصة وحدها والمش مدخنين بلاصة وحدها. نحن في تونس apparemment صالة الناس الكل، تلم العباد الكل في تونس. مطار خير من ولاية في تونس. اي والله نيس والله. الاخر اهلا مقين. هيا برا ندخلوا مرحبا، حضروا له ال application بال line. مشكلة ال line هذي. Lounge معبي قالوا busy. انا في ال lounge دبرنا بلاصة بالسيف نبلع. كان معبي. الاخر حسيلو خذيت chicken برياني وذايا باستا، فما راهو des salades fruits كعبه تفاح. شو خذيت انت؟ خذيت تبوله، بوكيت، برياني، كيك. واضحة الامور واضحة. تبوله. كان واحد يتعشى يرتاح شوية. من الاسامي نتاع ماكله تضحك. ينتظر ال flight. هاكا تنجم تزيد تخمم قدامك التابلو، هاكا تنجم تزيد تخمم تطلع شنو destination تاعك، قول لي من بعد. Donc احنا في ال C، انا تو je pense احنا في ال C donc قعدنا وانت مرتاح. ليه نجموا نرجعوا لل B ولا ال A بعد؟ انت قاعد مرتاح باهي ال B. انا مرتاح خاطر كنت بجنبي ذاك العلاش. شنو هي اللغة هذه؟ جديدة. جديدة اللغة. بزنيس الطحان، تسمع في البزنيس؟ في ال C. هيا قاعدين نقربوا من ال gate. قلت لك انا في ال C ولا؟ قاعدين نقربوا من ال gate، شنو احساسك؟ يقول لي شنو تو؟ مازال؟ ليه في التابلو باش تعرفها انت، امشي للتابلو باش تعرفها. يعني وصلنا. C 19. C 19. امشي شوف C 19 شنو. لحظة معايا خمسة تهرب. C 19 وين؟ السيشيل. قلت لك السيشيل. قلت لك السيشيل. السيشيل. طيحتك. واي خويا. هاو الناس استناو déjà. Merci merci beaucoup والله ميرسي. مشيت لهيش وانت مشيت لهيش. زوج فينا ليش؟ مشيت لهيش لا حدا المرة وما جاتش البالي. ما جاتش. باب باب شو البلاصة الولاد؟ الولاد شوفوا البلاصة الولاد. Impossible bro، شو البلاصة الولاد؟ شوفوا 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 شوف شو السيشيل هذيا متاع الزح. نحن واحد يسكن في البودرية الزب. السيشيل اسمها يا ياسين، سيشيل. وين ما جاتش؟ بالله وين جات في ال map هي السيشيل؟ يظهرلي في البحر سيشيل. بحذا لوتا لوتا بحذا الافريقيا هو drapeau. In the Indian Ocean. هذه تلقى لوتا بحذا شو اسمها بحذا اي voilà بحذا مدغشقر. شو بلاصتها وين يا الولاد؟ شو البلاصة وين يا الزح؟ بعيدة يعني. هما مشوا هكا مشاو هكا هكا وبعديك بدلوا هك. يتسمى مش بعيدة من الإمارات الهك. من الإمارات لهنا، من تونس الإمارات أبعد من اللي من تونس للسيشيل. ملا vol هذه وملا دنيا. شفتوها وين الولاد؟ هاي مدغشقر. شفتوها ذي مدغشقر كبيرة مدغشقر par rapport تونس، أما صغيرين على الآخر. السيشيل يدي دولة بالبص. شو بالك سميتي لي في ال vlog انت؟ سميتها كي شفت التابلو. نعرفك تشك نعرفك. فماش vol direct ديما يا رواي يمشيو فما دول الكبار هذوما نتاع les escales، تركيا وقطر والرياض هذوما يسكاليو فيهم ديما. نعرفك تعرف مخي خاطر كيفاش يخدم. اما دبي معروفة برشا في ال escale وفرنسا. نحبوا نمشيو للزوز. سميتها مرتين. سميتها مرتين خاطر نحبوا نعملوها نحن في رحله العمر نتاعنا هذيك. هو اللي يجي يقول لي بالك مالديف، قلت مالديف مستحيل. لا، ما نعملش حاجة كلاسيك أنا. voilà، حاجة لا. كلاسيك. لا، سيشيل لا. فرحانة بها. على الاخر، على اما هذايا first destination. مازال. هذايا نعملوا فيها ايامات. به، يعني حاجة بعد aux alentours. الله اعلم، عادي انا من سيشيل نزلك لامريكا راه. ما تنجمش تتكهن معايا راه. لا لا، وفما flight اصلا من سيشيل المالديف، نجم نزلك المالديف من سيشيل. تعرفش علاش نجم نعمل؟ قلت ما تحبش حاجة كلاسيك. ما نجم تكون كثاني destination مش اول destination. شفت كيفاش؟ لا، تنجم تكون زنزبار من بعد. الله اعلم، خليه هكاك تنقصوا الاحتمالات. l'essentiel اللي هما عرفوا ال first destination. هاي ال boarding، الصعود الى الطائره. باسبوراتنا عندك مخبين. وهذوما كلهم طالعين للسيشيل. اخسر اخسر، هذوما كلهم قاصدين ربي للسيشيل، c'est déjà. باسبورك عندك؟ لا، الحاجة ما اللي يعرفوهاش ها. اللي my wife تسافر ب deux passeports. باش تعرف اللي my wife traveler. والمرة هذه انا passeport واحد خاطر زوز الاخرين ما نسحقهمش. اسمع سيدي، زوز passeport الاخر معبي. معبي سيء. عندها passeport. برجولية الاولاد، قديش مقمل ال passeport التونسي، مظهر ومخيب. ما تحلش ال détails، التفاصيل ما تحلش. عندها passeport معبي وذاك الثاني. يلا الصعود الى الطائره. باش تعرفوا خاطرنا نحن تعبين وعينينا محوقه وحالتنا حليله، خاطر الطيارة وقتاش؟ ما ساعتين وربع نتاع الصباح. ونحن خرجنا وقتاش؟ pratiquement عندنا 3 ايام ما رقدناش نحن بالتعب تاع العرس والكل. لا، عندها اكثر من شهر. معنا ما رقدتش. ايه، وعندنا ضياف زاد الايامات الاخرى وفرحنا بهم ومعناها donc c'est normal معناها باش تعب، اما نرتاحوا في ال destination تاعنا. ملا بابي كي انا يفلكسي وقصد ربي صباح لصفاقس. المالديف ولات تاع جبورة، تعيش وتشوف. شفت بالله يوجيه. تحسهم الناس الكل اللي طالعين في الطيارة كلها كوبلوات، كلها voyage de noces، voilà كلها زوز زوز. اي صحيح، ما انا الحقيقة سيشيل كبلد باش نزورو ما نجم نزورو كان انا والمدام في رحله شهر العسل معناها. مش adventure. لا، adventure نمشيو بلايص اخرين. هيا برا، الصعود الى الطائرة. وقتاش واحد يمشي فيه الخندق هذايا، شنو يتسمى هذايا؟ روا هذا اللي يمشيو فيه هما، النفق هذا شنو يتسمى هذا؟ طيشونا التالي، نحن احنا في ال 47. bon، طيارة كبيرة هي 47 تجي في الوسط معناها. ان شاء الله نلقاو تونسية في l'équipage، تفرحش بينا. Hello. Hello gentlemen, how are you? Fine, thank Mr. you. Shukani. باينة من صوتها تونسية. لحظة، اسمها دنيا، اسمها دنيا بن شعر ولا بن شعر ولا شني. ال gate اسمه chemin d'or، اسمه ال gate، اسمه القنطرة. Sinon معلومة مهمة، ما ماش باهية برشا، على خاطر نوعية les destinations هذوما لازمهم كرهبة باش تتحرك، باش تتنقل لازمهم كرهبة، وانا كريت كرهبة. كريتها. كريت كرهبة. كي نوصل، المفروض كي نوصل l'aéroport خذي معناها ناخذوها من ال pick up من l'aéroport وندوروا بها وكل، باش نجمو نتحركوا facilement. المعلومة اللي هنا اللي السوقان في سيشيل على اليمين، وانا عمري ما سقت على اليمين. انا déjà نخاف من سياقتك. تخاف من سياقته وهو على اليسار، فما ادراك ذي سوق على اليمين الا ما ينيكها في حفرة. فوق هذا على اليمين، انا هي اللي باش نسوق مش انت. عرفت، تجي تدور على اليسار تلقى روحك داخل في إيه، انا اللي نسوق مش انت. لا لا لا. سوق انت. سوقي هنا. كيفاش تعمل؟ وش عندي سوق انت؟ تلاقي نصور انا روحي. لا، نسوق هنا اظن ما تسوق. كان تلاقي بنا بال maps وال location وكل تاع ال destination تاعنا تاع ال hostel. تو برجولية باركر ما تحبش تعرس؟ والله يا bro مش ما نحبش نعرس، اما انا juste حاجة واحدة à propos العرس، حاجة خايف نعرس ونندم وكها، وخاطر اذا كان عرست وندمت كها وما عادش نجم نتوخر، شو اللي فيها طلاق وتكريز ومن بعد، اوه فهمت شنيا؟ تكريز bro ونفقة وما نعرف تكسير راس، فهمت، ووثائق وجلسات هذيك juste الحاجة الوحيدة اللي انا مسؤولية voilà. وانا طول عمري bro عايش free، ياك تشوف وحدي لهنا نعيط نحسس، pourtant دار كبيرة معناتها. نباتو في hostel. في hostel، من نهار الاول بديت على hostel. Voyage de noces. يزي يا بس دي قحش. نعملوا حاجة جديدة كي نخرجوا على الكلاسيك. باهي. Bref، انت باش تسوق sûr؟ لا، اظن انك انت. ال permis نتاعك جبتو؟ اي، عندي permis. إيه، قلت ربي لاباس. هاي الطيارة قاعدة تعبي، مازالوا قاعدين يطلعوا. و juice and coffee. هو هذيك هو snacks وماشي. فرجك الطيارة وك الدنيا وك الجو. تو من بعد اكيد، اذا كان 4 سوايع الطيارة تو يعطيك معناها. على فكرة طلعت 4 سوايع هي بالضبط، طلعت 4:35. قلت لك. 4 سوايع و35 دقيقة. ما تطلعش 6، مستحيل. دكتورة راهي دكاترة هكا يفهموا في كل شيء. شنو باش تحط لنا؟ ها؟ شنو باش تحط؟ أيوة، الانترنت والدنيا والافلام والعالم. ما نعرفش. ال série المفضلة نتاعك ما لقيتهاش؟ ما لقيتش، تو في نشوف ال movies. تلوش Friends. فماش، مش موجود. انت تابع جماعة فرانس، انا تابع جماعة شوف لي حل. ريت كيف مانيش كيف كيف. ها؟ حط لنا شوف لي حل. حتى استنى. يشبه لسامي الشافعي. ايه. بالله مش شبه له، لا ما تكبرش الصورة. استنى، لا لا. ليه؟ قريب ليه. يشبه له والله، يشبه له والله، يشبه له، عنده حق. آه. مصطفى شاكر خدمة غير كده تعرفوه. عليه جيران انت وياه. شوف لنا حاجة بين نتفرجوا فيها. انا شو سيبت ال écran تاعي جبت ال écran تاعك، ريت. هذوكم جدد راه. نحب حاجتك 90. تحس l'atmosphère نتاع فما بوسه في الحكاية ولا ما نعرفش انا والله. Thank you, thank you, thank you, thank you. You guys going on vacation? Yes, it's our honeymoon. Congratulations. Thank you, thank you, thank you. وين التصوير؟ مخبيها. إيه، وين؟ لا لا، قلب قلب قلب، تاخذ وقت باش تعمل لي هون. نرجعوا لها من بعد. هي بدات تخرج، هي c'est bon. هي جبدها جبدها، خرج. استنى، هي تظهر هكا. غيري ما كاين والله كظهر، شفتوها الولاد؟ هاكم طيش يدي الحلوف. شنو صار؟ انا راقد. صار انت حاضرة ترقل في روحك قاعدة صار. طيارة. هاي. تنجمش تهبط، ريح، مش تنجم. عليه. تنجمش تهبط، ريح، فما turbulence. ما طبيت هوائية، الطيارة هبطت وصلت مست القاعة هي ولا إيه؟ مازال شوية على القاعة وطلع. عملت هك عملت هكا، ما نجمتش، ريح قوي، عاودت طارت. نتبعوا فيها بالكاميرا قاعدين او تو كي نهبطوا نقولوا لكم هاي. العباد الكل عندهم كاميرا. اول مرة نراها الفازة ذي في مطارنا. يقول لك يا غرت ولا زبدة يعملوها تونسير، قال لك التليفون الدمعة بلعوا، كانه بيلعوا والله بالرسمي هيثم، كانه بيلعوا. ما هو ليه تعب من النوم باين. برجولية ما نصورش مرتي، كل واحد كيف bro، انا بدي كيفك معناتها، انا كيفك ما نصورش المرأة. شخص خايف والله، في بالي باش نعوم. لا لاباس، نعوم حتى بالمطر ما. وطلع يا عم في دور اخرى الفوق هاي. زعما يزيدونا فطور، توالت الرحلة تو ها. برجولية الولاد والله العظيم الطيارة تخوف والله، ما فهمتش كيفاش تحم، ما نعرفش الزبي. برجولية تخيل تيح بيك الطيارة من لا شعور منيك الزب. لا يا احمد مازال bro، مالكش stream الجاي ولا اللي بعده ولا ليه متى ذوما. المهم juste قاعد نخمم في الفكرة نتاع شنو باش نعملوا في روح الزبدة épisode 1. يزيدونا فطور اخر تو. الرحلة توالت ولا تعمل tournée برك. وقت فطور. ولا وقت فطور. ثاني مرة يحاول يهبط وما نجمش، عاود طار بينا. هاي ال piste. الناس الكل مكبوسة. الناس الكلها خايفة مكبوسه بالرسمي هو. ديك مفجوعة لاباس. نهبطوا نهبطوا، قلت ربي نهبطوا، كان الجم حتى باراشوت نهبطوا. فات ما يفوتش علينا كيلو زين واحنا الفوق. تنجم تعمل طيارة passage هي. يرجع قول كلمة باهية. لاباس. هاي تفرجوا شنو صار هاي. ما نجمناش نهبطوا في السيشيل، هاكا عملنا دبي سيشيل، شو لهنا سيشيل مومباسا. هاي سيشيل مومباسا باش نمشيو لكينيا على حسب كلام l'équipage، خاطر داخلين بعضهم ما مشي مش فاهمين شنو نعملوا اصلا. قالوا باش نعبيو من مومباسا ونعاودوا نرجعوا للسيشيل. حركة باش يمشيو يعبيو الكيروزين ملا غراب الزب. تخيلها باللي تمشي في ال honeymoon متاعك، يا ربي العمل عليك والشدة فيك، تعمل هكا يا خويا direct تقيض الزبي في اول ماشية. حتى يركح الريح وتركح الاجواء. شو شنو عملنا سيشيل مومباسا. ها مشي لكينيا الزب. ال vlog الكل يظل باش يتعدى في الطيارة. كيفاش كينيا بنحسبوها بلاد جديدة ولا إيه نحن؟ احنا هبطنا فيها. نحسبها. ليه يعني زدنا ندخل البلاد وندوروا فيها ونحوسوا فيها وكل. ما نعرفش باش يخرجونا من الطيارة ولا. لا خرجونا زعما. لا نعرف. بدات تسفل برشا هاي. وين باش يحطونا؟ باش يحطونا في بلاصة ما فهمنا شيء، لا عطاونا حتى معلومة لا قالولنا لا شيء. معناها انا حاسس روحي مانيش طالع مع الاماراتية أنا. شنو هذا؟ تشوف الناس لهنا كلها تضحك شيخة، أوروبيين هذوما فهمتني. كان جاو توانسة راهي ماكلة بعضها توا، واو واو كيفاش تجيبونا لهنا وكيفاش هكا فهمتني. ملا جو. اما كان احنا نذمروا قاعدين راه باش نكونوا واضحين. وما كان تحكي معاهم تدخل. الولاد في الطيارة قداش من كرسي بجنب بعضهم، ثلاثة ولا أربعة؟ ال pilote انقذ حياتنا، عمل اقوى décision كيما هبطش وجا لهنا. هي هنا كلها متفاهمة عادي، حتى مش لا يا انتوا ترى قلت هو عرس خويا، هو عندي دواء، هو عندي عملية. ولا بالحق عطينا يعني نذمر مقبله. انت والطيارة فما ثلاثة، فما أربعة، فما ثلاثة. خاطر واحدة. ولا أربعة في الوسط وثلاثة على الجناب. OK. Tunisair الأكثرية زوز. تي ليه Tunisair عبارة الوطنية زبيكار. عبارة طيارات Tunisair عبارة كيران. pilote اخر يهبطها يهبطها يهبط، ضيع عنا ست ضيع ولا اكثر من 6 سوايع اخرين باش يضيع عنا، ولا بين مشي لكينيا ورجوع وكل. شنو هالعباد؟ عباد واقفة مش عارفه تهبط ما تهبطش، تهبط فاليزيتها ما تهبطش فهمتني. مش sûr ال guest غدوة الولاد راه 50-50، possible ايه possible لا. هاي الرحلة هذه كلها موافقة موثقة، الفضيحة هذه هي مصورة. الفضيحة هذه مصورة مع الإماراتيين. يعطيونيش تعويض من بعد؟ تعويض على شنو؟ تعويض على اللي صار، على الوقت اللي ضيعوه على كذا. تسمى force majeure اللي ما يعاودوها لكش، علاش يعاودوها لك؟ كيفاش ما عاودوها؟ انت راك دكتورة قانون، شوف لنا ذي. كيفاش تدخلها لي؟ لا لا، شوف لنا فيها مخرج الحكاية ذي فهمتني؟ شوف لنا دبروا فيها حاجة ذيك. دكتورة في القانون، OK، في بالي طبيبة أنا من الأول. كرست المدام بالطبيعة كرست. 3000 حبت تقول ويا عاد ما تنكدش زكمها من تو. دولار، 4000 دولار تعويض. ها؟ ايوا قالوا لنا نقعدوا في الطيارة ما تهبطوش نعبدوا الفيول. تو كي يهبطوا اضطراري في المطار اخر يعبيوا منه، كيفاش يخلصوهم يعبيوه ولا؟ قلقها قلقها، بدت تتكرس. طب بعديك انا بعث لكم virement ولا؟ كيفاش تخزروا في خزرة نتاع يا سيب زبي عاد نيك عاد. ياخذ في التفاصيل ما فهمتش عليه. نحب نعرف comment ça va. قلت بعديك هبلها بالاسئله. كان عندكم ولا كيفاش؟ ولا ال pilote يبدا يورق يبدا يحسب فيها. Normalement يهز. فدت بالرسمي هي، راهو تحسها قلقت شوية من الكاميرا، قالت شنيا العيشة المنيكه هي، في عوضي يحكي معايا كلام حلو كذا، محلاك يا روحي، مزينك اليوم يا روحي، محلاك في كينيا يا روحي، ما بنك يا عسلتي، فهمتني ولا لا؟ يعطيها بوسه كي وهي قريب يهزها النوم. c'est pas normal يا ميتشو الزبي، راهي مش هكا. انت بين في هذيت المهم مشى l'Afrique تعلمت تجوبير شوية من l'Afrique. كرات وحده الحكاية، هو اللي خلص الفيول الزايد هذاك. ها تعبت المدام، تعبت من على بيبي، بسم الله عليها، بسم الله عليها، تعبت. يا طحان وليت ما تفيش فيك زيادة اللي يتفرجوا راهم يضحكوا parce que عمرهم لا راهو هكا. خدمتك الاماراتية باش تبدا ماشية vol مرتاح يا اخي، يا معملوها بين ال retour مع تركيا the best one for me، الخطوط التركية، المرويح من الرابح كان مع تركيا. اللي بجنبي هذه عبارة برج مراقبة وقفت لي. اي قلت لك c'est bon، كملت من قدام مشيت للتالي. ما تحسوا تعلمت ضمير بعد ما عرس. مش عارف واش تعمل، normal هبطها في الباص هذيك ولا علاش رجع معها الاستشفاء، هبطها غادي، اقعد غادي، قل له ظرفها منها هي عاتبة ظرفها والله. شو يقولوا عليها؟ ولا انا كان ندور عليهم les passagers نقول لهم هاي راهي منها هذيا، هبطنا اضطراري في مومباسا نعبيو في الفيول، وعلاش ما هزش بادن معاهم؟ ما راش ما هزش بدن معاه contre الزبي هز من القصرين. كيفاش خزرت له تتقوحب؟ اخي ماشي حالق هو. يبون زوز البادن التالي عبدي ها يابت المساعد نتاعو يابت يحطك القماع هذاك، عرفت؟ تركنا تري وعبي الفيول ويكمل بينه الاستشفاء. يا ولا حال الكينيين رجعنا راهو دوكا باش يعبيو كل واحد اثنين. قداش يعني؟ أنا déjà ربع ساعة وقال لك ساعة ونص نحضر أنا. parce que فما repas آخر ما فماش. نحب repas كيني. باش يجيبوا لك كيني. كرزت المرأة بالرسمي، المرأة كرز. يا خايبة مش حاجة. باش يجيبوا تقعد أنت ساعتين لهنا وساعتين بتوصل للسيشيل. تموتوا بالشر، جيب شوية ماء، شوية jus، شوية snacks. كينيا لا لا انا وصلت لهنا عطاتك لقيت jus d'orange même pas سالتني ولا قالت لي تحب. وصلت ورجعت غادي. انت راقد. اش بيك ما خذيتليش كاس؟ هاك راقد. بديت كرس فيها بالرسمي. تو تعرفني نحب المانجو، خذ لي واحد مانجو. خبي في الفريجيدير. هاي فهمت انا. قلت له اعطيني مانجو، قالت لي في الكوجينه نمشي نجيب لك ونجي. فهمت علاش مخبينه المانجو؟ تفرج كيف ال pomme البيل فين مخلينه مخبي غادي. لا اسمعني الاماراتية هذه ولا بزرنا les passagers معانا كلها رزان حتى واحد دمهم بارد لحد ينفخ لحد ينتف لحد انت تضحك ولا ايه؟ انا تعبت. بسم الله عليها تعب. اي عاد هي ماهيش مستانسه بالكاميرا وهو يتذومر ويتبولد ويتموسط وقلقها ويتقوحب وهي اسمع grimace نتاع وجهها نتاع سيب سكر زكم الكاميرا وكان الزم هي تبوسه. نعبيو الفيول ونمشيو. عبي plein. قول له بالله عبي plein. صار لي بالع non impossible، ما نعتقدش يشرب اصلا. ليش يخدم في مخي يعبي شوي. الكروات تعبين في حاله، تعب. كان جيت حتى فما في الطاقم وحده تونسية تعطينا شنو صار شنو ما صارش. تقول لنا، ما تخبيش علينا، ذوما قاعدين دار من نجوم يخبيهم، مش قاعدين يقولوا. هو ما هي مش فاهمين، هي بيدها قالت احنا مش عارفين. مش عارفين خاطر ال pilote بيته ضايع، مش فاهم شيء. خذا décision وحده كي. لا مش ال pilote. لا لانه مو انت تمشي له والله نعرفك انا الحكايه. انت دكتوره في القانون باش يقول انا ماما انت تمشي له. كي تمشي تعرف خاطر عندك كيفاش تحكي وكيفاش تقرر وكيفاش. انا عارفه هيك، انت لو كل مره انت تحمش فيا وحدني في وجه المدفع وشو تمشي تروح وتخليني نعمل هيك ليس هيك. لا بالحق مش احكي معاه بعد تقول له. كرزها بالرسمي راه. ça se fait pas، ما يجيش هكا. ما نحكيش. تقول له رحنا رحله العمر وماشي. من بعد لكم ال webcam تاعي لحظه. وطلعنا معاكم في الاخر هزيتونا لمومباسا. نولي انا الخايبه. نمشيو نشوفوا الزرافات. نولي انا الخايبه قدام العباد هذه فيها انت بيجي. هبطنا في مقديشو، صومال هكا بلاد اختيره، ما نعملوش حلقه اخرى غادي. دار السلام، مدغشقر، ناخذ شويه vanille، كنا هبطنا مدغشقر انا جابونا dessert بال vanille. ها؟ شيخ عامله جو ولا؟ شيخ ولا؟ اني قمت انا نحلوا الباب التيلاني باش نعمل طلة شوف شنو. Sorry please. Hello. علق يا اخي علق، جاوبني، حاسس بيك بالحق، حاسس بيك حاجة. تعرف معايا الكلمة. هو يطلب، هو يطلب. الو ça va؟ وين؟ شنو؟ كنت مروحة. والله مشيت سافرت ثاني في مومباسا. الطيارة عملتنا بين. شو لك يا الولاد بالرسمي العرس هكا؟ بجاه ربي الولاد كان العرس هكا برجولية اخداوني. والله لا في بالي بيه هكا العرس، يعني ما في باليش بيه بالضمار والبساطة هذه، ياسر هكا خاطر. روحت الخدمة ولا مازلت؟ روحت. نجيب الخبز في يدي ولا كيف؟ يجيب باكيت في يدي. نهبط ال poubelle انا؟ لا تنهبط. قالقة شنو؟ قال لك يا عبدو. شادو يا بنين، ميرسي على ال raid حبي. احلى شادو، احلى شادو، احلى شادو، احلى شادو، ميرسي على ال raid يا بنين. احلى شادو، ربي يخليك حبيبي. انا نستنى قال لك ساعة ونص، ساعة ونص تعديت. بالله قلت انت تونسني قالك واحد. احلى شادو. ايه ايش عم تحكي؟ تعشيت اليوم؟ برياني، حتى انا برياني. صحة كتيام، صحة الولاد. Eggs وبال cheese و yaourt و fruit يلا سبحان الله نفس. اي see you later ملك. نجيب باجيت توصيش حاجة. توصلت هاي هابطة توا الطيارة في السيشيل. هاي هابطة توا الطيارة في السيشيل. جاي تفبري بكلها. شو مخيب والمنظر كي تبدا طيارة باش تهبط. ان شاء الله يهبط سلامات برك بعد الرحلة ذي الكل. عملنا دور تعريس. تفرجوا كيفاش ترعش الكل. المرة هذه يلزمو يهبط، فماش كلام. مش عاود يرجع بينا. حسهم خايفين العباد، مكبوسين من هبوط الطيارة الولاد. مبروك يا هيثم. وصل ال piste. لاباس، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. شو كيفاش هبطت الطيارة؟ impossible نايك normal هكا. شو كيفاش العباد يسيحوا؟ اسمع، كنت معويقة انت نتاع المرأة. لاباس، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اوه، نيك شعل كعبة فلام انت اللي مو خاطر هبطت لاباس. الحمد لله والله الحمد لله. مرعوبة مرته مسكينة خايفة. والله غسرة والله غسرة والله غسرة. أسوأ هبوط في حياتي ذي قد ما خذيت طيارات. شبيها معبية بالعزايز. ازمة مرتيق. sorry sorry bro. صفق صفق حبيبي، صفق صفق صفق. وصلنا وصلنا. هيا وصلنا وسهل ربي وهبطنا. صليوا على النبي، صليوا على النبي، تصبحوا على خير وتصبحون على خير. good night جرانت. Welcome to Seychelles. هاي طيارتنا. تعرف معبية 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 المطار على الاخر. تفرجوا ال line هذا كل line قبلنا. تحسوا مطار نتاع تونس كارتاج منيك كيف ولا حقيقة. باش نوصلوا لغاديك déjà نص ساعة نستناو، فما على الأقل ساعة غير ربع. تعرف باش خرجنا من ال aéroport معاناة والله. Aéroport صغير، tapis وحده نتاع les valises، ضربنا ساعتين يمكن باش خرجنا. Sinon توا عندنا الكربة ما كارينها، عندنا ال voucher، حبيبه يتركح في الامور، انا كاريها باسمي لا محالة. Juste عندنا مشكلة واحدة اللي هي ال credit card، كاريها باسمي انا اما ال credit card باسم حبيبها. ما نعرفش est-ce que باش تتفض في الحكاية ذي ولا. كملنا ركحنا امور، كارينا الكرهبه. حبوب هي اللي تولت المهمة، ركحت معاها كل شيء. احنا الكرهبه ذيك حبيبه بيه اسمها حبيبه. كارينا 3 ايام بقداه هي؟ ب 110 اورو. انا جاي 3 ايام ب 100، هذيك هي عبارة ب 100,000 كيما في تونس. كارينا 3 ايام 120,000 يتكلف النهار. يا ال écran كبير. Wait for me opposite. Okay. I go and get the car. I bring there. Okay thank you. كارينا ب 110 اورو 3 ايام، الحقيقة price باهي على الاخر، surtout وقت les transferts بركة. اذا كنت تحب تعمل transfert مثال من المطار للاوتيل نتاعك 40 اورو 50 اورو، donc تطلع رابح على الاخر. وزدنا deuxième driver، معناها تقيدنا في ال contrat انا وحبيبه باش نسوقوا. ال driver الثاني تخلص عليه 5 اوروات زايدة في النهار، معناها احنا زدنا 15 اورو. توا عندنا مهمة اخرى اللي هي كي قلت لكم من كي عملنا الفيزا اونلاين، فما partie تنجم تخلص فيها ال SIM card، تاخذ SIM card تخلصها فرد مرة. تاخذ puce. خلصت انا من غاديك وتريكوبيريها لهنا، قعدنا نسالوا عليها الفازا. هو تجي لواحدة من les box هذوما توريها passeport ك وكل شيء، تعطيك puce بلاش، ماهيش puce بلاش، هي تعطيك puce اللي انا déjà مخلصها فيها 10 جيجاوات ولا قداش. Et voilà هذه المهمة الثانية. المهمة الثالثة نتاع تصريف الفلوس، صرفنا تفتوفه صغيرة. ياي باهي برشا، صرفوا طرف فلوس. تفرج كيفاش محضرين. عملت 7 عمرات يا وخيرات ما شاء الله. فيهم ال puce نتاعي بالاسم، هو امور نظام منظمين، juste برشا تضييع الوقت وكا. Juste مديت لها ال passeport، هاكا enveloppe حاضر باسمي، الامور واضحة. ال puce اللي déjà مخلصها اونلاين ما قاعد تستنى فيا. غيري ما كاين والله الف صداق ولا زلة. منظمين حبيبه، منظمين، اما المطار صغير ياسر long ياسر tapis وحده تعذبنا في خروج الفاليزات، في ال passeport contrôle عذاب. الاولاد رقدتوا، ها ما بقى حتى حد فايق. عرفتكم الزب، 150 في ال live، تسعة فايقين والبقية راقدين. ها عرفتكم حتى انا. برشا. هاي ال puce هاي خذيناها my friend. بركر حاول شدت الشابة أميرة. هاي الشابة أميرة نحبها برجولة وليت. ça va اخوات؟ مش متوقع my friend في سيشيل. شنو هي voyage de noces؟ عسلامة، ça va؟ شنو احوالكم؟ ça va؟ نصور عادي ولا؟ hello my friend، حبوب ايش؟ زوز اصحاب هزوا نساهم ومشاو عملوا voyage للسيشيل. زبورة parcours. هاي تعرفش كيفاش voyage de noces نتاعي حتى انا زاد باش يكون في السيشيل. احنا بدنا voyage de noces ولا شنو؟ حتى احنا voyage de noces. مبروك عملته. thank you عاش خويا، ميرسي. وين ساكنين؟ وين ساكنين؟ كملنا كملنا. مروحين، في بالي لكم تقابلوا في الليل. لا مروحين. Next time, bye. The car is here. Your car there. You see your car there? Oui. Si vous parlez هاوكا الميكانيك نتاعك. اسمع يا سيدي، عرضوني my friend في ال honeymoon. ها هاي خذينا ال puce ونشوفوا الكرهبة توا. هاي هذه السيارة نتاعنا، والله تك تك حبيبة. اي. اسمع، ما طلبش dépôt. انا قعدت نستنى في dépôt، شكون عطينا dépôt؟ حتى انا okay. وراسك فايق، الرجلة كلها فايق. بلاد اسمها سيشيل يا bro، بلاد زبي تسخالو كاسكروت. ميرسي. ذا الباقي. قداش هذوك بس؟ قداش؟ 5. ça va ça va، مليقي مليقي، لا merci. Okay, I do the scratch and then you go, huh? Yes. تعمل كيفاش عطينا باش يعرف كيف فيها ضربه، كيفاش شكون يبدا يسوق تو. حاضر باش تسوق على اليمين. ما نعرفش ال priorité على اسمع، surtout كي نخرجوا قدام لازمنا ننظروا ونعرفوا نسوق، بعديك ندبروا راسنا. Full to full. Full to full. Okay, full to So full. for the last day, you WhatsApp me on this number. You tell me that you're coming. So I wait for you at the car park C. Okay. This is 8, eh? 8, okay. 8, eh? Car park C. Okay. Breakdown, accident, this number. مانيكا تمشي لبلاد مثلا بعيدة كيما هكا وتبدا ما تعرف حتى شيء من الاول وعمرك ما سافرت. 30 at 10 تتعب في راسك. in the morning. So there, fuel is unready fuel. You have an excess of 1,000 euro in case you have an accident. If it's your fault, huh? You will pay 1000 euro. You will pay. نيك accident بالكرهبة تخلص 1000 دولار، واضح. And you drive on the ضمد يعني. left, don't leave nothing in the car like money, camera, important things in the car. Okay, thank you. Okay. Thank you, have a nice day, thank you. For you to go out, the blue sign over there, all over here, here. Okay. يعني نعدي في الفيتاسات، لا اسمع، تو معناها انا زين ديما نشد اليسار هكا ولا؟ ما نعرفش. اي، ديما تشد اليسار. بلي سوق بشويه. راني لاباس، واحده واحده، خلينا نستانس بها، بعديك تلقاني طاير. لا ما تصيرش. نحيو الاغنيه اللي نحيوه لي. فاطمة شوفيني راني طاير. Copyright بعديك يوتيوب. باهي. برجولي شعور غريب انك دور على تسوق هكا. ال exit، ها؟ والله. وين ال exit موجود دور. بعدين فهمت نعدي لل deux معناها. ما تعديش لل deux، خلينا هكاكا في ال un. دور منا. هاي دور منا. الزبي première تمشي من قبيله. 5 please, F5 please. روبوت متاع الصباح هذا الولاد معروف. ال car بتاع الجولف للفيلا نتاعنا شيخ. Chambre قديش احنا؟ اوه، يستنى فينا. So you can just place it here, then you can just. Hello my friend. قداش يتكلف ال voyage هذا؟ 15 مليون زعما couple اللي يتكلف لهم. Thank you. شو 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 محلي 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 محلي. ملا فرش نايك يشهيك باش تعرس. قالك فيها ال room. ياسر يفتخ، ياسر يفتخ، ياسر. شو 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 شو. لحظة بركة، خلينا نطلع الباب كامل فوق باش نجم نثبت في الدار. نعملوا لهم room tour. ايه. تاع 7 8. يفتق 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 يفتق، محلي. فيلا كاملة en fait. فيلا كاملة، salle de bain ودوشات وحدها. C'est magnifique, c'est vraiment magnifique. ياسر محلي. بالكون كبير، ريتو vue على ال sea view. هاي ندخل بالكون، هاي نعملوا. نيكم وبنيك ما نعرس ونمشي للسيشيل، تشوف هيا نوريكم القحب. طل آه. يمين البكوش في صدره. Sea view. ملا vue، ملا قحب يا سيدي. ملا عالم يا سيدي، ملا عالم يا ادم، تفرج يا عبسي. هاي يا كمل عملنا آدم، تفرج. ال room tour عاد، ورينا ال villa tour مش room tour هذا. لما تدخل. شو الدور ما شبه الزب اللوح، شو ما شبه فما الدار. الواين. بوفيه. Petit buffet. تشرب موجود. الفرش مزين ياسر. Happy moon، happy honeymoon. ياسر التوش نتاعو. مزيان على الآخر. ياسر ياسر ياسر. رقدوا عليك هيك من غير ما تنحوها الكلمة عادي. Coin café. والله اسمعني، بعثت لهم request، قلت لهم راهو our honeymoon وكل الحقيقة chambre مزيانه مزيانه على الاخر. اسمعني توا الجماعة باش نقول لهم على ال price نتاع ال room ولا إيه؟ انا ما نعرفش لو انت عملت هذاك الكل. شوف. قداش البيت هذا؟ اصدم اصدم زبي. كل شيء. هي قداش تو؟ حتى تابلو مزيان على الاخر والله. هي قداش سوم؟ سالون، شوف كيفاش عاملين نتاع ال télécommande. وهذا coconut cookies، coconut cookies، معروفين بال coconut. ريحتها ياسر بنينه. وهذه شنو؟ ب 600 يورو الليلة الزيبي، وعليه شنو هو 600؟ ما نعرفش شنو هذه. نشوفها من بعد. Lemon grass ice tea، ice tea هذيك. Nice. Ice tea. En fait salle de bain تدخلها من شرتين، ندخل من غادي من هنا. فما جاكوزي. تاي. يدي القصرية وين يفك على الزبي، من قبيلة وانا نلوج عليها بعينيا ما لقيتهاش، وين باش تخراو؟ فما جاكوزي. مزيانة والله. دوش. مزيانة مزيانة ياسر على الاخر، ياسر واسعة بالكدا. واسع بالكدا. هايك الداخل، هاي c'est bon، c'est bon، spotted، c'est bon. ياسر محلاها. حاطين les pétales de rose، كل شيء. Deux éviers هاكا باش حتى حد ما يتعارك معاه. وال salle de bain. ملا دار نيك دمعة باللارز بدو. توا اسمعني، لازم نعطيهم ال price خاطر انا ما نحبش نقول لك انت ال price، اما هما المتابعين لازم نقول لهم ال price. ها نقول لهم ال price ولا حسب رايك الفيلا هذه بقداش؟ هي غالية برشا، اما ما نحبش ندوخ. شو انا الحقيقة ريزرفيت فيها ليلة واحدة breakfast، معناها ريزرفيت فيلا، معناها مش فما des bungalows، bungalow اصغر من هكا، ما خذيت الفيلا انا كبيرة باهيه ومستسعه وكل، اما ريزرفيت فيها ليلة واحدة خاطر ال price نتاعها كاس ما لا. عليك شيء عايشك، اما اما first غالية night حبيتها تكون في بلاصة مزيانه على الاخر. حسب رايك اعطيني قداش؟ انا اياك حبيت تجرب الفرش عندي، لا اكثر لا اقل. ما نعرفش. قول رقم. تنجم تكون En euro، قول رقم en euro. En euro. 1000. خرجنا باش نتعشيو اما في الهيلتون، في الاوتيل نتاعنا، في ال resto نتاعو، ما هي. Resto. ميل انا ميل. C'est bon هوني. Merci mon ami. Merci. ولا جو. Parlez français. Français, French and English. Là, on parle français. Notre deuxième langue, le français. لا قال له لا يفهم فيك. Merci. Merci. La Tunisie. Nous sommes des Africains aussi. Pas, mais la Nord-Afrique. Nord-Afrique. ما يعرفوهاش تونس الزب. قول له البوعزيزي تو يتفكروا بالكدا. سمعوا بينا حرقنا رواحنا كالعام. Voilà. Merci mon ami. Vous êtes prêts? Oui. À commencer, c'est votre menu ce soir. Voilà. Ici aussi. Oh, merci beaucoup. Voilà. Et pour l'eau. ايش قررنا باش ناخذ؟ شي بولو بولو. اللي فيها ال fruits de mer grillés الكل ومعاها Creole inspired beef tenderloin. Beef هذايا هاي معاها oignons caramélisés، beef حاسيلو بقري، butter، jus lemon، باهية normalement. يلا نستناو ال dinner يجي ولا البلاصة sympathique محلاها، direct vue على البحر، ياسر مزيانه. هيا جابت لنا هذايا، شنو هي هذه؟ خبز. Coconut butter. هذيك قالت coconut butter. Coconut butter هذه الزبدة بال noix de coco هذوما. الزبدة بجوز الهند. واه الربي ونلقى ماكلة هكا انا جيعان تي تو 5 متاع الصباح كي تلقى الماكلة حلوة تسمى حشيت. معناها des toasts هكا grillés وهذايا fruit salad، salade de fruits. جابتهم ك starter. Starter حتى يجيو Main course. صحيت ولا طاولة جميلة. هيا ال dinner نتاعنا جي، هذايا ال seafood grillé يجيب هكاك عبارة باربيكيو صغير هكا فتحتها فحمتين هكا صغار des charbons باش تبقى هكا سخونة. هذا شنو قال هو؟ Pommes de ولا ما نعرف عليه هذا شنية تقول لك الماكلة نتاع الكلاب. Terre. Pommes de terre. مع les sauces نتاعها. Butter creole sauce. وهذا شنو؟ يدينا الماكلة ذي كنا ناكلها كرشي توجعني راه. Driver جديد باش يتصب في ال système donc ما تقبلوش كرشي من الاول. نخراني نمشي direct لل toilette نخراه direct. Beef. Beef. الحقيقة ما مغري الحقيقة العشاء والله ياسر يشهي. يلا my friend ومن هنا نقول لكم الحلقة متاعنا انتهت. هذا juste ال départ رحلة العمر متاعنا، رحلة شهر العسل مازالوا. يدي حشيتو انت كي ما تقلبتش بيكم الطيارة تسمى حشيتو. واي ربي يخليك يا ميتشو، نعم بوزينك صاحبي، سلم لي برشا على المراة وما تمرجيش عاد ماني نعرفك بليد ومسمام. نعم بوزينك يا grande، فهمتني ولا لا؟ يا عملنا presque قرابة 5 ساعات مع الشباب، سهرية جميلة جدا وشبابة.